مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. بتمنى تكونوا بخير وأفضل حال أنتوا عم تشوفوني اليوم. وصفتنا اليوم رح تكون الكرواسون، وإن شاء الله اليوم رح نعمله بأبسط طريقة وأسهل وصفة. في وصفات كتير بس اليوم إن شاء الله رح نعملها بوصفة خاصة للمبتدئين، وإن شاء الله رح تنجح معكم من أول مرة، والطعم رح يطلع معكم غير شكل. تابعوا مع الفيديو وتعالوا نشوف خطوات العمل خطوة بخطوة، لأن ذكرت خلال الفيديو جميع الملاحظات المهمة اللي رح تخلي هالوصفة تنجح معكم من أول مرة. وناطرة رأيكم بعد انتهاء الفيديو تحت بالكومنتات. ولو حبيتوا فكرة الفيديو حطوا لايك للفيديو، تنزل لكم الطريقة التانية للكرواسون كمان رح تعجبكم جدا بإذن الله، لأنها كمان سهلة. ولو كنتوا أول مرة بتفوتوا على المطبخ رح تنجح معكم ويطلع معكم أطيب كرواسون. ويلا تنبلش. بداية هون رح نحضر للعجين. بدي كوبين من الحليب السائل الدافي، بضيف عليهم بيضة كاملة زائد بياض بيضة تانية، والصفار التاني رح اتركه للآخر. كمان بضيف ملعقتين طعام من السكر، وملعقة طعام من الخميرة الفورية، ونصف كوب من الزيت النباتي. وبضيف كمان ملعقة طعام من الخل الأبيض، ومنحركهم كلهم مع بعضهم كتير منيح. ضروري جدا الحليب يكون دافي تا الخميرة تفور معنا. ثواني قليلة ومنلاحظ انه الخميرة تفاعلت. بضيف عليهم الطحين او دقيق القمح. بدي 5 أكواب من الطحين يكونوا منخولين، اي طحين متعدد الاستعمالات ما في مشكلة ابدا. ضيف عليهم ملعقة صغيرة من الملح، وبلش اعجن. اكيد فيكن تستعملوا الهاند ميكسر رح يساعدكن اكتر بالشغل، بس انا دايما بفيديوهاتي بحب اعجن بايدي، حتى الناس اللي ما بيمتلكوا هيدي الاجهزة يتأكدوا انها رح تنجح معكن حتى لو عجنتوها بايديكن. بعد ما عجنتها لمدة 7 دقايق بغطيها وبتركها ترتاح مدة ساعة. بعد ساعة بلاحظ انه العجين اختمر، بلمه وبفرغ الهواء منه، ورح ارفعه من الجاط اللي هو فيه، ورح رش شوي صغيرة من الطحين على طاولة العمل، وبحط العجينة عليها وبغطيها بجاط لمدة 5 دقايق. وبحضر عجنة بكاسة بحط فيها 3 ملاعق طعام من النشا أو الكورن فلاور أو الميزينة مثل ما بتسموه، ونصف ملعقة طعام من البيكنج باودر. بخلطهم منيح مع بعضهم وبنرجع للعجين. ببلش مد العجين بواسطة الشوبك، وبرش كمية قليلة من الطحين. كتير بيساعدنا الطحين بمد العجين. رح تنمد معكم بكل سهولة وما رح تعذبكم أبدا لأن العجينة مرتاحة. هلا أنا مديتها وتركتها بهيدي السماكة، ما بدي إياها رفيعة، لأ هيدي السماكة اللي شفتوها كتير منيحة. وبرشت عندي هون 280 جرام من الزبدة. فيكن تستعملوا أي زبدة أنتوا بتفضلوها بتعجبكم نكهتها، لأن نكهة الزبدة رح تكون جدا واضحة بالكرواسون، فنقوا نوعية الزبدة تكون طيبة رح تفرق معكم كتير. حطيت كل الكمية على نص العجينة وبرش عليها النشا والبيكنج باودر اللي حضرناه من شوي. البيكنج باودر مع النشا هون رح يعطي هشاشة ونفشة بداخل حبة الكرواسون. هالخطوة ضرورية ما تستغنوا عنها أبدا. هلا بسكر العجين بهيدي الطريقة، بحاول سكر الأطراف بشكل كتير منيح مثل ما شفتوا. نحن بعدنا زبدة مثل ما شفتوا عن الأطراف مشان العجينة تلزق معنا منيح وما تعذبنا. رجعت مديتها بنفس الحجم اللي مديتها قبل شوي، وبطويها أنا انطوت معي 3 مرات ونص، وبجرب قد ما فيني حافظ على شكل المستطيل. رح اقطع العجينة هون لنصين، بقطع بوسط السكين. حابة فرجيكم الطبقات اللي تشكلت بقلبها، رح يطلع معكم كرواسون غير شكل. هلا كل نص رح حطه بصحن وغلفه بكلينج فيلم او البلاستيك الغذائي وبدخله على البراد. بدي اتركهم يرتاحوا بالبراد لمدة نص ساعة. من بعد نص ساعة طلعت اول صحن، كانت الزبدة رجعت تماسكت وجمدت بقلبه. برش شوية طحين على الطاولة وبلش مد العجين. هيدي العجينة أنا حابة أحشيها شوكولا، حابة أعمل منها كرواسون على شوكولا، فرح مدها على شكل دائري. الطحين هون كتير رح يساعدكم بالشغل. هلا بعد ما بديتها بشكل دائري بقطعها على شكل مثلثات مثل لما بنقطع البيتزا. هلا هون انتو بتتحكموا بحجم الكرواسون، فيكن تكبروها فيكن تصغروها مثل ما انتو بتحبوا. أنا رح صغرهم، حابة يطلعوا حبات الكرواسون مش كتير كبار عندي. وحطيت بكل وحدة قطعة شوكولا، استعملوا أي نوع شوكولا أنتوا بتحبوه. حطيت أنا نوعين شوكولا. هون عم حط شوكولا قابل للدهن، وقبل شوي حطيت الشوكولا العادي
فيكن تحطوا جالاكسي أي نوع أنتوا بتحبوه. بالنسبة للحشوة، الحشوة اختيارية، ورح لفها بهيدي الطريقة وبتركها ترتاح بعد اللف لمدة نص ساعة قبل ما أدخلها على الفرن. مثل ما شايفين طريقتها جدا سهلة. هلا شوفوا شوي تاني تعجبني لسه أسهل من هيدي الطريقة. أنا وعم لف الكرواسون على شوكولا بمد الأطراف وبعدين بلفها. تفرجيكن وحدة عن قريب. شفتوا هي كيف عم مد الأطراف من فوق وبعدين بكمل لف، هيك بيطلع عندي شكل الكرواسون أرتب. هلا جهزت عندي كل الكمية ورح حطهم بالصينية، بريحها نص ساعة مثل ما اتفقنا وبعدين رح يفوتوا على الفرن. بس أهم شي نحن وعم نرصها بالصينية نترك مسافة بيناتهم. هلا طلعت العجين التاني من البراد، وهي أنا حابة أحشيها جبنة كمان برشة طحين تيساعدني بالمد. شوفوا هشاشتها، عن جد هشاشة العجين ما شاء الله ما بتعذبكن أبدا. هاي رح مدها على شكل مستطيل مش دائري. عندي قطعة جبنة عكاوي، شايفين رقتها للعجين أنا رققتها. برشت الجبنة ورشيتها على كل العجين. وبالنسبة للعجينة حطوا الجبنة اللي انتو بتحبوها. ببلش لفها كأني عم لف السويس رول أو كأنكم عم تلفوا الساندويش، ولا أسهل من هيك. ورح بلش قطعها على شكل دوائر بهيدا الشكل. رح فرجيكم الطبقات. كرواسون سهل ومحشي بشكل منيح، والطبقات اللي بقلبها كلها محشية. بعد الشوي رح يكون منظرها رائع. وبكمل تقطيع بنفس الطريقة، وكمان رح اتركها لمدة نص ساعة قبل ما يفوتوا على الفرن تنحصل على هشاشة أكتر ونتيجة أفضل. قربت لكم هيدي الوحدة على الكاميرا تتشوفوا الحشوة بين الطبقات، تشوفوها من قريب ما شاء الله. هلأ صينية الكرواسون على شوكولا ارتاحت عندي. خلصنا نحن من حشي الكرواسون عجبني، بننتقل على الصينية اللي حشيناها شوكولا. رح ادهنهم بصفار بيضة مخلوط مع ملعقة طعام من الخل الأبيض فقط لا غير. ما حطيت لا حليب سائل ولا فانيليا. بدهنها كلها مثل ما شفتوا بوسط الفرشاية وبدخلها على الفرن حامي مسبقا. ضروري هالملاحظة أحبائي، يكون الفرن حامي مسبقا. درجة الحرارة عندي هون 180، شاعل فقط من الأسفل بالبداية، ما رح شعل من فوق أبدا. بس لاحظ انه من تحت بلش ياخد لون اشقر بشعل الفرن من فوق، وبخليه ياخد هذا اللون الذهبي. رح يطلع لون ذهبي غامق كتير حلو مثل ما شايفين. وشو بحكي لكم على الريحة، الريحة اللي طلعت منه بعد الشوي ما شاء الله لفت البيت لف. اهم شيء احبائي اتركوا مسافة بين كل حبة والتانية، لان مثل ما شفتوا اسم الله الكرواسون بيكبر حجمه من بعد الخبز مشان ما يلزقوا على بعض ويضل شكلهم مرتب. هلا هاي اول صينية صارت جاهزة عنا. رح طلعها من الفرن وبغطيها مباشرة ببشكير نظيف خاص للمطبخ، بغطيها لمدة ربع ساعة. ورح جهز الصينية التانية الكرواسون اللي حشينا جبنة. على فكرة فيكن تعملوها بنفس الشكل الكرواسون اللي على الشوكولا، بس أنا حبيت أعملها بطريقة تانية تتاخدوا أفكار. هلا صينيتنا التانية كمان صارت جاهزة، ورح أدهنها كمان بنفس خلطة التلميع ودخلها على الفرن، ومنشويها بنفس الطريقة ونفس الملاحظات اللي ذكرتها قبل شوي. ما شاء الله الكرواسون اللي محشي جبنة. شوفوا هالمنظر الحلو عن جد. شوفوا، قوموا هلا واعملوها ما تترددوا ابدا، وخلوا ريحة الكرواسون تعبي بيوتكم، والعيلة والولاد كتير رح ينبسطوا بس يشوفوا امهم عم تعملهم معجنات طيبة بالبيت. وهيدي الصينية التانية مثل ما شايفين ما شاء الله منظرها أكتر من رائع. وهي الصينية التالتة والأخيرة كمان صارت جاهزة، ورح طلعها من الفرن. ما شاء الله منظرهم بشهي. أول ما طلعت الصواني من الفرن أنا غطيتهم مثل ما ذكرنا ببشكير نظيف خاص للمطبخ لمدة ربع ساعة، وهيك بتضل معنا طرية لأكثر من 4 أيام بوعدكم. إذا كنتوا حابين تحتفظوا فيها لكذا يوم حطوها بعلب أو تبروير
أو في ناس بتقلها الحافظات يكون إلها غطا محكم. حطوها بالبراد، وكل ما بدكن قطعة سخنوها بالميكروويف رح تطلع معكن كأنكن هلا عاملينها، هلا خابزينها. عم فرجيكن هيدي القطعة عن قريب، شايفين لونها؟ عن جد ولا شغل أحسن المحلات نسبة لهالجهد البسيط اللي حطيناه بهالوصفة. كلياتنا بنعرف وصفة الكرواسون قد ايه صعبة. بتمنى أكون أنا بهالفيديو سهلت عليكم. فتحتها قدامكم، شوفوا قلبها من جوا والشوكولا كيف دايب. واو، ما شاء الله فعلا مبين لذيذ. تفرجيكم مزبوط قلبها، شوفوا الطبقات وكيف مفرغ. وهي الحبة التانية كله طالع عنا بنفس القوام ونفس القرمشة من برا والطراوة من جوا، وفيها طبقات كتيرة. لاحظتوا كيف القشرة الفوقانية عم تتكسر؟ ولما بفتحها من جوا فيها عدة طبقات وهشاشة رهيبة. ما شاء الله، طرية جدا وهشة ومقرمشة من برا. وهون رح نفتح الحبة يلي حشيناها جبنة. من قبل ما افتحها شوف الطبقات من برا مبينة. رائع، فيديو لحاله عم يحكي عن حاله. رح افتحها قدامكم. الجبنة دايبة فيها ذوبان بين الطبقات. هيدي الجبنة اللي أنا حشيتها منا موتزاريلا، هيدي جبنة عكاوي. مشان هيك ما رح تعطي عنا هيدي الخيطان يلي بنعرفها. بس انتو إذا بتحبوا فيكن تخلطوا الموتزاريلا مع العكاوي كمان رح يطلع كتير طيب. طبعا بيرجع حسب الذوق، مثل ما ذكرت الحشوة اختيارية. احشوها بشو ما بدكن، او اذا بدكن فيكن اصلا ما تحشوها من بعد الشوي، انتو تقصوها بالسكين وتحشوها باللي بدكن اياه كمان بيصير. وهون حبايب قلبي أنا بينتهي الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلب تكونوا استمتعتوا بالفيديو واستفدتوا، أهم شي تكونوا عم تستفيدوا وعم تاخدوا أفكار وتطبقوها. وإذا طبقتوها ما تنسوا تكتبوا لي تحت بالكومنتات، كتير بنبسط بس أقرأ. يا ليلى أنا طبقت الوصفة ونجحت معي، عن جد من قلبي من جوا بنبسط. وبتشكركن كلكن على كل كومنت حلو عم تكتبوا لي إياه، فعلا عم بتشجعوني. وما بعرف شو بدي لكم اكتر من هيك. اخر شي بقلكن اياه بشوفكم بفيديو جاي باذن الله، وبحبكم كتير. باي.